Section 2, l'affectation de résultats. نشوفوا l'affectation de résultats هي la répartition ديال البينيفيس. نشوفوا في le cas ديال les entreprises individuelles في le cas ديال les sociétés. بداو في les entreprises individuelles. L'affectation de résultats dans l'entreprise individuelle. Dans l'entreprise individuelle, c'est-à-dire qu'il يكون un seul كيكون associé unique. تقدر تكون صاغل ولا تقدر تكون société de personnes ولكن كيكون فيها un seul personne, une seule personne. Le résultat est affecté soit au capital, c'est appelé à être maintenu dans l'entreprise. Et il m'a le résultat اللي كتكون في هاد l'entreprise individuelle et إما كتمشي واحد لا partie du capital ديال هاد l'entreprise ou bien soit au compte de l'exploitant dans le cas contraire. هاد le résultat في l'entreprise individuelle فاش كنديروا l'affectation la répartition ديال البينيفيس واحد لا partie كتمشي للكابيتال ديال l'entreprise كتمشي للكابيتال ديال ولا كتمشي للكابيتال ديال تمشي للكونت ديال l'exploitant. هنا l'exploitant كيكون c'est-à-dire individuel كيكون شخص واحد هو اللي كيكون مول الشركة. Si le compte de l'exploitant est débiteur, c'est-à-dire يقدر يكون les comptes de l'exploitant ديال هاد مول الشركة يقدر يكون le compte débiteur. علاش؟ soit du fait des prélèvements يعني هو كياخد من هاد le compte حتى كيولي débiteur كي نورمالمون خاصو يكون créditeur هو كيبقى كياخد كيدير دي روتري donc du fait le compte كيولي débiteur. Là soit des pertes antérieures non compensées كيكونوا des pertes كيبقاو كيتكملوا donc كيكون عندهم واحد l'impact على داك الكونت ديال l'exploitant donc du fait كيولي حتى هو débiteur. donc إلا كان هذا الكونت ديال l'exploitant débiteur soit du fait ديال واحد les prélèvements c'est-à-dire داك l'exploitant كياخد من داك الكونت حتى كيولي débiteur ولا كيكونوا des pertes antérieures non compensées اللي كي انفلونسيو على هذا الكونت كيولي ديبيتور دونك خاصنا هذا الكونت خاصنا نسولديه ما يبقاش ديبيتور يا اما كيولي لو كونت ديالو زيرو ولا يولي كريديتور. كومون كناخذوا واحد لا بارتي من داك البينيفيس هي اللي كنديروا في هذا الكونت ديال الاكسبلواتون باش ما كيبقاش ديبيتور. دونك قلنا بان هاد في لونتربريز انديفيدويل لا ريبارتيسيون يا اما اون بارتي كتمشي للكابيتال كتبقى في الكابيتال ديال لونتربريز ولا كتمشي للكونت ديال l'exploitant ديال هاد l'entreprise individuelle. نشوفوا application. Quelle application? L'entreprise Tarek a réalisé un bénéfice de 120 000 dirhams en année N. Monsieur Tarek a décidé de laisser dans l'entreprise sur le bénéfice de l'année N une somme de 50 000 et de reporter le solde en compte d'exploitant pour un prélèvement éventuel. C'est-à-dire, dans le cas, le bénéfice est 120 000. L'exploitant a décidé que la partie va le capital individuel de l'entreprise واحد لا بارتي غيديرها في الكونت دي اكسبلواتون ديالو. دونك عندنا الكونت ديال الريزولتا ديكزارسيس هو 1191 المونطون ديالو كيكون في الديبي المونطون هو 120 000 en contrepartie كنديروا الريبارتيسيون ديال هاد 120 000 واحد لا بارتي غتمشي للكابيتال انديفيدويال اللي هو 11171 le montant ديالو capital individuel montant ديالو هو 50 000 ou le reste غيمشي le compte d'exploitant اللي هو الكونت ديالو 11175. le montant c'est-à-dire 120 000 نقصنا منها 50 000 غتبقى 70 000 غتمشي للكونت d'exploitant يعني واحد لا بارتي
غتفيغوري لنا في الكابيتال انديفيديوال ديال هاد لونتربريز، ولو ريست غيمشي للكونت ديال ليكسبلواتون. هو ديك الكونت ديال ليكسبلواتون غيبدا يدير منه دي بريليفمون ايفونتويل، غيبدا يدير دي روتري pour son propre compte. هنا شفنا l'affectation ديال الريزولتا، c'est-à-dire le cas ديال entreprise individuelle كيكون un seul exploitant هو اللي كيكون مشاركة. دونك يا اما لا بارتي كتمشي ديال الريزولتا في لافيكتاسيون كتمشي للكابيتال انديفيديوال ولا كتمشي للكونت ديكسبلواتون. ندوزو لافيكتاسيون دي ريزولتا في لي زونتربريز sociétaires. كنهضروا على les sociétés en général, c'est-à-dire soit les sociétés de capitaux, les sociétés de personnes qui confient à plusieurs associés ou plusieurs actionnaires. Principe clé, le résultat apparaissant au bilan, يعني le compte ديال le résultat qui confère هو اللي كيكون 1191 bien sûr، وإلا كان solde créditeur، و هذا لو كا اللي فاش كتكون هذا الريزولتا ديال ليكزارسيس كيكون solde créditeur كنديروا ليه لافيكتاسيون ولا لا ريبارتيسيون ديالو. Le résultat apparaissant au bilan fait l'objet d'un projet d'affectation. D'affectation de résultat et la répartition de la bénéfice. À soumettre aux actionnaires, aux associés ou l'actionnaire, ça dépend. Il y a des sociétés de personnes qu'on a droit à l'associé. Il y a des sociétés de capitaux qu'on a droit à l'actionnaire. Dans les 6 mois de clôture de l'exercice, يعني la clôture de l'exercice qui est le 31/12/N, c'est-à-dire l'affectation de résultats ou la répartition de bénéfices sera solitaire dans les 6 mois après la clôture, c'est-à-dire jusqu'à le 30 juin N+1, c'est-à-dire هنا كيكون واحد لو ديلي باش كدير هاد لافيكتاسيون ولا الريبارتيسيون ديال البينيفيس، وعاد كنديروا ديستريبيسيون ديال لي ديفيدوند على هاد لي اكسيونير ولا اسوسيي. L'affectation de résultats est influencée par les dispositions légales et statutaires d'importance variable selon les types de sociétés. كنشوفوا بأن قبل ما نديروا ديستريبيسيون c'est-à-dire ديال لي ديفيدوند ولا ديال لا ريزولتا، كناخذوا واحد لا ريزيرف غنشوفوهم. كاينين دي ريزيرف ليغال، كاينين دي ريزيرف ستاتوتير، كاينين دي ريزيرف فاكولتاتيف. c'est-à-dire هادو كنقصوا هاد لي زيليمون بعدا كنقصوهم من الريزولتا، عاد لو ريست اللي كيبقى لينا هو اللي كنديروا ليه ديستريبيسيون سو فورم ديال لي ديفيدوند. Ainsi que par la volonté des associés réunis en assemblée générale ordinaire. أي حاجة كتخص l'affectation de résultats ولا la répartition ديال bénéfices كنهضروا على assemblée générale ordinaire, c'est-à-dire les actionnaires ولا les associés كيديروا assemblée générale ordinaire، كيديروا واحد الاجتماع عام كيكون عادي. علاش؟ حيت هنايا غيناقشوا غير لافيكتاسيون دو ريزولتا ولا ريبارتيسيون ديال البينيفيس. الا كانت شي حاجه غتقيس لي ستاتيو بحال باغ اكزومبل موديفيكاسيون ديال الكابيتال، سيتادير اوغمونطاسيون ولا ديمينيسيون ولا لامورتيسمون ديال الكابيتال ولا لوبجي سوسيال ولا الدوميسيلياسيون ولا اي حاجه كتخص لي ستاتيو خاص دير اسامبلي جينيرال اكسترا اوردينير. دائما لاسامبلي جينيرال اكسترا اوردينير كنديروها باش كتكون عندنا موديفيكاسيون ديال لي ستاتيو. دونك هنايا قلنا بان هذاك الريزولتا اللي كتكون عندنا بيان سور خاص يكون عندنا السولد كريديتور، هي اللي كنديروا ليها لافيكتاسيون ديالها دون ان ديلي دو 6 موا. هاد قبل ما نديروا لا ريبارتيسيون ديال هاد ولا
distribution ديال les dividendes خاصنا نحسبوا واحد les réserves اللي هما كيكونوا يا اما réserve légale réserve statutaire réserve facultative هادو غنشوفوهم كيفاش c'est-à-dire le cadre général وشنا هما les sociétés les concernées بهاد les réserves. نكملوا هنا. Le projet d'affectation est présenté dans un tableau d'affectation de résultats. يعني غنشوفوا هاد الطابلو بأنه كيكونوا les éléments اللي كيكونوا par exemple le bénéfice ولا le résultat en instance d'affectation كنزيدوا عليها les rapports à nouveau. هاد les éléments هما اللي كنقصوا منهم les réserves légales facultatives statutaires كنحسبوا واحد les intérêts statutaires. Bien sûr هاد les éléments كاملهم خاصنا نديروهم كيكونوا في واحد الطابلو اللي كيتسمى tableau d'affectation de résultats. فاش كنحسبوا هاد الطابلو d'affectation de résultats هو اللي كيمكن لينا باش ندوزو les écritures comptables. Cette pièce comptable donnera ensuite lieu à comptabilisation ديال هاد l'opération ديال l'affectation de résultats. نشوفوا B, c'est-à-dire une méthode vue d'ensemble de l'affectation de résultats. نشوفوا كيفاش كيكونوا عندنا des éléments اللي كيكونوا اللي كنسميوهم masse affectable. شنو كتكون من résultat net de l'exercice en instance d'affectation. En instance d'affectation هي هاد الريزولتا l'exercice اللي كيكون هنا الكونت 1191 كتولي 1181 c'est-à-dire غير changement ديال لي كونت هنا كتكون résultat de l'exercice فهنايا كتولي résultat net de l'exercice en instance d'affectation غير في بلاص 11 91 كتولي 11 81. هذا هو l'élément الاولاني c'est-à-dire le résultat net de l'exercice en instance d'affectation. bien sûr هنايا كيكون عندنا le report à nouveau. غنشوفوا le report à nouveau. الا كان le report à nouveau الا كان عندنا solde créditeur كنديرو plus c'est-à-dire le résultat net de l'exercice en instance d'affectation plus le report à nouveau اللي كيكون هو solde créditeur. الا كان le solde débiteur شنو كنديرو كنديرو le résultat net de l'exercice en instance d'affectation moins le report à nouveau اللي كيكون هو solde débiteur c'est-à-dire كنقصوا داك البيرت اللي جاينا من العام اللي فات. وفي لو كا ديال créditeur c'est-à-dire درنا الريبارتيسيون ديال لي bénéfices وبقى عندنا واحد لو ريست اللي كيتغوبورط علينا l'année suivante. هنا هادو هما لي ماس افيكتابل c'est-à-dire كيكونوا عندنا الريزولتا نيت de l'exercice en instance d'affectation وكنزيدوا عليهم يا اما الغوبور انوفو الا كان سولد كريديتور ولا كنقصوا منه الغوبور انوفو الا كان سولد ديبيتور. هادو هما لي زيليمون اللي كيكونوا في الماس افيكتابل. en contrepartie c'est-à-dire l'affectation les affectations possibles c'est-à-dire هنايا هاد les éléments كنديروا لهم le retranchement c'est-à-dire كنقصوا منهم كنديروا soustraction. شنو كنلقاو اول حاجه كنلقاو la réserve légale كنلقاو la réserve statutaire كنلقاو les autres réserves يمكن يكونوا فيها كاين réserve légale كاين réserve statutaire. هنا نقدروا نلقاو réserve facultative. هنا c'est-à-dire مور ما كنحسبوا les éléments كنديروا le retranchement c'est-à-dire كنقصوا le réserve légale كنقصوا le réserve statutaire كنقصوا le réserve facultative. هذاك لو ريست هو اللي كنشوفوا شحال غنديستريبيو ديال لي ديفيدوند par action على les actionnaires هما لي ديفيدوند. و bien sûr الا بقى لينا شي حاجه كيمشي لو report à nouveau. هادو هما لي زيليمون اللي كنقصوا دونك خاصو يخرج لنا بحال واحد ليكيليبر. هاد لي زيليمون اللي كيكونوا هنا هما اللي خاصهم يكونوا في لافيكتاسيون ديال لي بوسيبل c'est-à-dire هنايا خاصو يكون لنا التوتال ديال هذا كيساوي التوتال ديال لي زافيكتاسيون بوسيبل. شفنا دابا
jusqu'à maintenant, le principe clé, c'est-à-dire tableau, شفنا بأن قلنا tableau d'affectation هو اللي كيخلينا باش ندوزو les écritures ديال l'affectation de résultat. وشفنا هنايا c'est-à-dire l'affectation ديال الريزولتا كيفاش كدار. دابا غنشوفو هاد لي تيرم. شفنا report à nouveau, solde créditeur, débiteur, شفنا réserve légale, statutaire, غنشوفو c'est-à-dire la définition ديالهم, la terminologie ديالهم. نبداو أول حاجة هنايا الطابلو دايرين فيه les termes, les définitions, société concernée. نبداو le report à nouveau bénéficiaire, c'est-à-dire هو اللي كيكون solde كيكون créditeur. Définition bénéfice c'est-à-dire qu'on a un bénéfice dont l'affectation est renvoyée par l'Assemblée générale ordinaire, statuant sur le compte de l'exercice à la décision de l'Assemblée générale ordinaire appelée à statuer sur les résultats de l'exercice suivant. C'est-à-dire le report à nouveau كيكون عندنا واحد البينيفيس ولا واحد الريزولتا اللي خدينا منهم ديال العام اللي فات ديال l'exercice précédent, c'est-à-dire درنا des prélèvements, c'est-à-dire حسبنا les réserves légales, statutaires, facultatives, حسبنا les dividendes. هذاك le reste إلا بقى لينا solde débiteur كنروبورتيوه, c'est-à-dire كنروبورتيوه l'année d'après. هذا هو أول حاجة كنشوفو, c'est-à-dire واش يكون عندنا هاد لو report à nouveau positif ولا négatif. بالنسبة les sociétés concernées, هنا كيكون عندنا كاع les sociétés, c'est-à-dire quelles que soient des sociétés de personnes ou là des sociétés de capitaux. هنا le report à nouveau bénéficiaire. نشوفوا le report à nouveau اللي كيكون déficitaire, c'est-à-dire كيكون solde débiteur. هنا solde créditeur, هنا solde débiteur. هنايا في الأول كان c'est un bénéfice, في la deuxième c'est une perte. C'est-à-dire parce كيكون عندنا le report à nouveau déficitaire كيكون عندنا une perte constatée à la clôture d'exercices antérieurs qui n'ont pas été imputés sur les réserves. يعني كان عندنا déjà وعندنا واحد le résultat اللي كيكون c'est une perte. donc ما قدرناش نديرو le prélèvement ديال les réserves, ما درناش la distribution ديال les dividendes. donc كيكون عندنا كيبقى عندنا le solde كيبقى عندنا crédit كيبقى عندنا le solde débiteur. donc ما درناش البريليفمون ديال هادشي ديال الغوبور انوفو, شي حاجه جايه من العام اللي فات, c'est-à-dire ما درناش كانت عندنا الريزولتا l'entreprise a réalisé des pertes, donc ما كاينيش دي بريليفمون ديال لي ريزيرف وما كاينيش ديستريبيسيون ديال لي ديفيدوند. donc كيبقى داك لو سولد كيبقى هكاك نيجاتيف, كنديروه في لو سولد débiteur et qui devront être déduits du bénéfice de l'exercice suivant. يعني فاش كنبديو في l'année d'après, c'est-à-dire فاش كترياليزي l'entreprise واحد البينيفيس, c'est-à-dire أول حاجة كنحيدو هاد لي بيرت, كنقبطو داك البينيفيس كنقصو منه هاد الغوبور انوفو و لو ريست هو اللي كنديرو ليه ديستريبيسيون ديالو. et ou ajouter au déficit du dit exercice. Bien sûr, il y a un déficit l'année d'après, c'est-à-dire déficit غنزيدوه مع le report à nouveau اللي هو déjà déficit, غيبقى لينا le solde اللي غيبقى لينا débiteur. بالنسبة les sociétés concernées, ça هو toutes les sociétés, quelles que soient des sociétés de personnes ou les sociétés de capitaux. شفنا le report à nouveau déficitaire, شفنا le report à nouveau اللي هو bénéficiaire واحد déficitaire.
دابا ندوزو لا ريزيرف ليغال. ريزيرف ليغال شي حاجه كتسمع ريزيرف ليغال سيتادير لا لوا سيتادير القانون هو اللي كيقول لك خاصك تحسب هاد الريزيرف ليغال. غنشوفو سيتادير ديفينيسيون ديالها à peine de nullité de toute délibération contraire dans les sociétés à responsabilité limitée et dans les sociétés par action, elle est faite sur le bénéfice. Donc, قلنا الريزيرف ليغال كنحسبوها في لو كاو فاش كيكون عندنا le bénéfice, c'est-à-dire كتكون عندنا الريزولتا كتكون عندنا solde créditeur. Le cas échéant des pertes antérieures, un prélèvement d'un vingtième, c'est-à-dire 5%. Parce qu'on a le résultat, qu'on a le solde, qu'on a un créditeur, c'est-à-dire qu'on a un prélèvement de 5%. Ou les la réserve légale. Au moins affecté à la formation d'un fonds de réserve dette réserve légale. Réserve légale, هي كنحسبوا 5% من البينيفيس ولا من الريزولتا. Ce prélèvement cesse d'être obligatoire lorsque la dette réserve atteint le dixième du capital, c'est-à-dire 10% من الكابيتال. C'est-à-dire هنايا إلا كان par exemple الكيمول ديال لي ريزيرف ديال لي زاني وصل كيبقى كيتكيمولا اني ابري اني كيقول لي عندنا واحد الدوطاسيون ديال الريزيرف ليغال. هنايا فاش كيوصل هاد الكيمول كيوصل لينا 10% من الكابيتال. فاش كيوصل لينا 10% باغ اكزومبل الا كان واحد لينونسي ولا ليكزام وقال لك راه الكيمول ديال لي ريزيرف ليغال راه هو هاد المونطون كيعطيوك المونطون. انت اول حاجه خاصك تقبض داك المونطون تكوباريه مع 10% من الكابيتال. إلا كان كيديباسي إلا كان كبر من 10% الكابيتال هاد الريزيرف ليغال ما كتبقاش اوبليغاتوار. دونك سي با لا بين باش تحسبها. وإلا كان لو كا كونترير سيتادير الكومول ديال لي ريزيرف انفيريور من 10% من الكابيتال فهاد لو كا خاصنا نحسبوا هاد الريزيرف ليغال اللي هي 5% من الريزولتا. بالنسبه لي سوسيتي كونسيرني هما لي سوسيتي دي كابيتال quelles que soient des sociétés sociétés anonymes ou là sociétés commandites par action ou bien des sociétés à responsabilité limitée. Donc les réserves légales خاصها ما كتكونش في les sociétés de personnes كتكون غير في les sociétés de capitaux ou la SAR حيت هي hybride حيت كيكون عندها الكابيتال c'est-à-dire هي en même temps société de personnes ou société de capitaux حيت كيكون عندها واحد الريسبونس واحد الكابيتال. داكشي علاش كتدخل مع لي سوسيتي دو كابيتال. غنشوفوا دابا ندوزو لا ريزيرف ستاتوتير. لا ريزيرف ستاتوتير هنايا ستاتوتير السميه ديالها جايه من لي ستاتيو. سي حاجه c'est-à-dire في داك الكونطرا اللي كيديروا لي اسوسيي في النوبه الاولى هذيك كتسمى الريداكسيون ديال لي ستاتيو. هاد الريزيرف ستاتوتير كيكونوا ديجا ذكروهم في داك الكونطرا ولا في داك لي ستاتيو. دونك الريزيرف ستاتوتير جايه من ستاتيو هي الكونطرا اللي دارت في الكونستيتيوسيون ولا في الكرياسيون ديال اون سوسيتي. هاد لي ريزيرف ستاتوتير ce sont des réserves prévues par les statuts de la société et donc adoptées obligatoirement lors de l'affectation des résultats. هنا حتى هما كيكونوا غير هنا كيكون الاولانيه ريزيرف ليغال كتكون باغ لا لوا الثانيه كتكون اوبليغاتوار باغ لا ستاتيو ولكن هنايا
هنايا كتكون 5%. هنايا les actionnaires ولا les associés هما اللي كي فيكسيو لو طو شحال بارابور واش 6% ولا سا ديبون. يعني هنايا كتكون فيكسي 5%. هنايا في لي ريزيرف ستاتيوتير سيتادير الستاتيو هما اللي كيحددوا لو طو ديال هاد الريزيرف. بالنسبه ل لي سوسيتي كونسيرني كاع لي سوسيتي كيف que soit des sociétés de personnes ou des sociétés de capitaux. ندوزو شفنا le report à nouveau اللي كيكون صود créditeur. شفنا le report à nouveau اللي كيكون صود débiteur. شفنا la réserve légale. شفنا la réserve facultative. دابا la réserve statutaire. دابا نشوفو les réserves facultatives. réserve facultative شي حاجة facultative شي حاجة ثانوية ولا إضافية. c'est-à-dire les actionnaires ou les associés se mettent d'accord كيتفقوا بيناتهم باش يديروا واحد الريزيرف. كيديروها كتسمى ريزيرف فاكولتاتيف. يعني ابار الريزيرف ليغال اللي كتكون باغ لا لوا ابار الريزيرف ستاتيوتير اللي كتكون مذكوره في لي ستاتيو كنلقاو واحد الريزيرف فاكولتاتيف. هاد الريزيرف فاكولتاتيف دوتي de l'initiative de l'Assemblée générale annuelle, c'est-à-dire les associés ou les actionnaires qui يجتمعوا بيناتهم وكيحددوا واحد الريزيرف ليغال. هنايا كيحددوا هنايا في الريزيرف ليغال وفي الريزيرف ستاتيوتير كيكونوا دي طو. كنحسبوا دي طو. هنا في الريزيرف فاكولتاتيف كيحددوا واحد المونطون باغ اكزومبل 20000 ولا 30000 ولا 100000 ça dépend. هنايا كيديتيرمينيو لو ريزيرف فاكولتاتيف كتكون واحد المونطون ما كيكونوش دي طو بحال لي ريزيرف ليغال او ريزيرف ستاتيوتير. بالنسبه لي سوسيتي كاع لي سوسيتي كونسيرني quelle que soit société de personnes ou la société de capitaux. دابا وصلنا لي ديفيدوند. لي ديفيدوند هما الارباح اللي كياخذهم كل اكسيونير اون كونتربارتي على دوك لي زاكسيون كي ديتيان في ديك لا سوسيتي. c'est-à-dire عندك باغ اكزومبل الا كان ديستريبيسيون ديال لي ديفيدوند كيكون الا كانت l'entreprise a réalisé des gains, c'est-à-dire كيكون le résultat كيكون صود créditeur. donc في هذا le cas l'actionnaire qui ياخذ les dividendes, c'est-à-dire واحد الارباح كياخذهم en contrepartie على دوك les actionnaires و ça dépend على الفراكسيون شحال ما عندك ديال les actions. par exemple عندك 50% ديال les actions donc غتاخذ 50% ديال le résultat après c'est-à-dire après le calcul de les réserves légales ou facultatives ou statutaires, c'est-à-dire que le reste هو اللي كان نديروا ليه distribution sous forme ديال les dividendes. نشوفوا définition part de bénéfices attribués aux associés. هنا راه دائما انا عاود نقولها لكم بان associé راه كنهضروا في pour les sociétés de personnes ou كنهضروا على actionnaires pour les sociétés de capitaux. هنا part de bénéfices attribués aux associés ou là actionnaire. Son versement, c'est-à-dire كنحسبوا هاد لي ديفيدوند ومن موراها كنديروا الفيرسمون, c'est-à-dire كل actionnaire ولا associé كنديروا ليه الفيرسمون ديال لي ديفيدوند في الكونت ديالو. Son versement effectif doit intervenir dans les 9 mois après clôture de l'exercice. C'est-à-dire قلنا عندنا اول حاجه كتكون عندنا 6 mois après le clôture باش كنحسبوا l'affectation des résultats ou la distribution ديال le bénéfice. وبالنسبه le versement ديال les dividendes كيكون عندهم un délai de 9 mois après la date de clôture ديال l'exercice. هاد لي ديفيدوند غنشوفوا مناش كيتكونوا من deux éléments se compose de deux fractions. Le premier dividende اول حاجه كنحسبوا كيتسمى لي ديفيدوند كيتكونوا من premier dividende ومن super dividende. كاينين جوج هاد لي deux éléments هما اللي كيعطيونا لي ديفيدوند.
le premier le premier dividende ملي كنحسبوه من لا باز ديال لي زانتيغي ستاتوتير واحد لي زانتيغي ستاتوتير كنحسبوهم كيكون عندنا واحد البورسونتاج كنحسبوه سور لا باز ديال الكابيتال اللي كيكون ليبري ويقدر يكون نون امورتي intérêt statutaire calculé sur le montant libéré du capital et non remboursé par des actionnaires. Non remboursé des actions, c'est-à-dire non amorti. Normalement, باش نحسبوا هاد les intérêts statutaires, خاصو يكون le capital totalement libéré à 100%. Mais quand je me libérer la moitié ou le un quart, c'est-à-dire خاصو يكون libéré totalement باش نحسبوا هاد les intérêts statutaires. هاد les intérêts statutaires باش كنحسبوهم من sur la base ديال الكابيتال كيعطينا واحد المونطون هاد المونطون هو اللي كيتسمى البروميي ديفيدون هذه اول حاجه كنحسبوها بالنسبه لي ديفيدون لا دوزيام فراكسيون لا دوزيام اليمون اللي كيشكل لنا هاد لي ديفيدون كيتسمى لو سوبر ديفيدون هاد لو سوبر ديفيدون واحد الفراكسيون ديال dividende attribué aux associés ou la actionnaire en plus de premier dividende. Alors, حسبنا déjà calculé حنايا كنحسبوا le premier dividende ou c'est-à-dire كنزيدوا واحد السوبر ديفيدند بحال كنزيدوا واحد الكومبليمون واحد باش كياخذوا هاد لي اكسيونير كياخذوا واحد كيتسمى يا اما ديفيدند ولا ديفيدند جلوب identique pour toutes les catégories d'actions, c'est-à-dire super dividende qui regarde les catégories d'actions, les catégories d'actions نقصدوا بها يا إما فاش كيكونوا les apports en numéraire ولا فاش كيكونوا les apports en nature. حيت فاش يمكن لنا نقسموا les catégories ديال les actions فاش كنديروا الكونستيتيوشن ديال لا سوسيتي كنقسموا دوك les actions واحد لي بارتي كنسميوهم l'action des apports وحدين كنسميهم des actions en numéraire وحدين كنجيبوهم selon les apports en nature وحدين كنجيبوهم من les apports en numéraire. بالنسبة هاد لي ديفيدونت اللي قلنا كيتكونوا من لو سوبر ديفيدونت اللي هما ce sont des intérêts statutaires كنحسبوهم على sur la base ديال الكابيتال totalement يكون libéré plus le reste اللي كنحسموه ce sont des super dividendes هادو كيكون عندهم حتى هما retenu à la source c'est-à-dire كيكون حسبوا واحد supporte un prélèvement لواحد l'impôt les dividendes supportent un prélèvement d'impôt à la source c'est-à-dire كيكون واحد retenu à la source c'est-à-dire فاش كنحسبوا حنايا les dividendes خاصنا نحسبوا واحد l'impôt وخاصنا نفيرسيوه الفيسك ولا البيرسيبسيون و لو ريست اللي كيبقى كان هو اللي خاصنا نفيرسيوه في لو كونت ديال لاسوسيي TPA c'est-à-dire taxe sur produit d'action TPA taxe sur produit كاع لي برودوي اللي كيديرهم لي زاكسيون كنحسبوا عليهم واحد لا تاكس هاد لا تاكس لو طو ديالها هو 10% بحال قلتي هاد لي ديفيدون فاش كنحسبوهم كنلقاو المونطون جلوبال هاد الديفيدند خاصنا سون امبوزابل لواحد لو طو ديال 10% و c'est-à-dire 100% الا قسمتي منها 10% غتبقى لك 90% هي اللي كنديروا ليها الفيرسمون في لو كونت ديال لي اسوسي. دونك شفنا لي زيليمون كاملهم شفنا لو روبور ا نوفو لي ديفيسيتار ولا كيكون سولد كريديتور شفنا لو روبور ا نوفو لي كيكون ديفيسيتار كيكون لو سولد كيكون ديبيتور شفنا لا ريزيرف ليغال اللي قلنا كنحسبوا 5%. بيان سور هاد لا ريزيرف كتكون اوبليغاتوار ولكن ما كتبقاش اوبليغاتوار فاش كديباسي الكومول ديال لا ريزيرف ليغال كديباسي 10% من الكابيتال ما كنبقاوش نحسبوا هاد لا ريزيرف ليغال. ريزيرف ستاتوتير كيكونوا في لي ستاتيو ديال لا سوسيتي كيكونوا ديجا في الكرياسيون ديال لا سوسيتي ولا كونستيتيوشن كيتفقوا لي اسوسي كيديروا واحد لو طو اللي كيتكالكولا هنا كيتسمى ستاتوتير كيكون في لي ستاتيو. ريزيرف فاكولتاتيف c'est-à-dire لي اسوسي كيتفقوا بيناتهم وكيديروا واحد المونطون اللي كيتسمى ريزيرف فاكولتاتيف شي حاجه اضافيه ولا ثانويه. بالنسبه لي ديفيدون قلنا راه هما اللي
la première des choses qui تكونوا من le premier dividende اللي كنحسبوها من sur la base ديال les intérêts statutaires وكنحسبوا واحد السوبر ديفيدوند. هاد الجوج كيعطيونا لي ديفيدوند. قلنا هاد لي ديفيدوند كيكون عندهم واحد امبوزابل واحد لامبو اللي كيكون لو طو ديالهم هو 10% ولو ريست هو اللي كنفيرسيو لي اسوسيي في الكونت ديالهم. ندوزو دابا لا نوسيون بينيفيس ديستريبيابل. نشوفوا كيفاش لي زيليمون اللي كنحسبوا كيفاش لا méthode. Le bénéfice distribuable est constitué par le bénéfice de l'exercice. يعني داك البينيفيس هنايا غنشوفوه في الطابلو. البينيفيس distribuable كنتبازاو في النوبة الأولى على الريزولتا ديال l'exercice كنزيدو عليها إلا كان الغوبور انوفو كان صود كريديتور كنزيدوه على الريزولتا ديال l'exercice. إلا كان عندنا الغوبور انوفو كان عندنا صود ديبيتور كنقصوه من الريزولتا ديال l'exercice. هذه أول حاجة. كيعطينا واحد الموند واحد الصود. داك الصود عاد كنقصو منه الريزيرف ليغال اللي قلنا هي 5% وكنحسبوا لي ريزيرف ستاتيوتير وكنحسبوا لا ريزيرف فاكولتاتيف بيان سور. الا كان هاد لي زيليمون هما اللي كيعطيونا البينيفيس ديستريبيابل هو اللي كنستعملوه باش كنحسبوا لي ديفيدوند اللي غنديروا ليهم ديستريبيسيون. Le bénéfice distribuable est constitué par le bénéfice de l'exercice diminué des pertes antérieures, c'est-à-dire il a un solde crédit, solde débiteur ainsi que somme apportée en réserve en appliquant la loi ou des statuts. C'est-à-dire, parce qu'on a droit à la loi, qu'on a droit à la réserve légale. Parce qu'on a droit à les statuts, qu'on a droit à la réserve statutaire. Et augmenter de recours de bénéficiaires. Il est le recours à nouveau bénéficiaire, c'est-à-dire les éléments. C'est-à-dire il est le recours à nouveau bénéficiaire كنقصو. Schéma هرايا ديال اللي شفنا le résultat de l'exercice en instance d'affectation كنزيدو عليه le recours à nouveau il est créditeur il est débiteur كنقصو les bien sûr كيعطينا واحد الصود كنزيدو نحسبو دوتاسيون ديال لا ريزيرف ليغال كنحسبو دوتاسيون ديال لا ريزيرف ستاتيوتير وبيان سور كنقدروا نحسبو حتى الريزيرف ديال فاكولتاتيف الا كانت مذكوره عندنا في لينونسي ولا في ليكزام. هاد لي مونطون كيعطينا واحد البينيفيس ديستريبيابل. Les associés peuvent décider de procéder à la distribution de certaines réserves constituées antérieurement. C'est-à-dire قلنا بان راه كيكون عندنا واحد الكيمول ديال الريزيرف ليغال ولا الكيمول ديال لي ريزيرف ستاتيوتير ولا الريزيرف ديال فاكولتاتيف. يقدروا لي اسوسيي ولا لي اكسيونير يستعملوا هذوك لي ريزيرف pour distribution ديال لي ديفيدوند. الا كان باغ اكزومبل عندهم واحد البوزوان لهذوك دونك هذوك كيمشيو كيستعملوا دوك لي ريزيرف اللي عندهم ديجا حسبوهم pour des exercices اللي كيكونوا antérieurs. Ce qui a pour effet d'augmenter la somme distribuable. كيديروا هاد لابا كيستعملوا هاد لي ريزيرف باش كيأوغمونطيو لي ديفيدوند اللي غيديروا لهم ديستريبيسيون ديالهم par incorporation ديال لي ريزيرف. نشوفوا هنا complément. Le report à nouveau bénéficiaire antérieur ayant déjà subi le prélèvement pour doter la réserve légale. Ce dernier se calcule uniquement à partir du bénéfice de l'exercice. يعني قلنا بأن كيكون عندنا الريزولتا نت de l'exercice كنزيدو عليه le report à nouveau bien sûr إلا كان عندنا solde créditeur. ولكن فاش كنبغيو نجيو نحسبوا الريزيرف ليغال اللي هي 5% كنحسبوها seulement sur la base ديال الريزولتا de l'exercice. ما كنحسبوهاش على le report à nouveau اللي كيكون عندنا الا كان solde créditeur. علاش؟
حيت ديجا داك لو report à nouveau جاي لنا من l'exercice précédent. Donc في l'exercice précédent ديجا راه تحسبات عليه 5%. Donc pour éviter double imposition ديال réserve légale, donc كنحسبوه seulement sur le résultat de l'exercice. وما كنحسبوهاش على le report à nouveau اللي كيكون solde créditeur. Ou bien sûr, il a كان le solde le report à nouveau كان عندنا solde débiteur. شنو كنديرو كنقبطوا le résultat de l'exercice en instance d'affectation كنقسموا منه le report à nouveau اللي كيكون solde débiteur. داك لو ريست اللي كيبقى لينا هو اللي كنحسبوا منه 5% كنحسبوا فيه الريزيرف ليغال. دونك هذه الريمارك الاولى. دونك فاش كنبغيو كنحسبوا seulement sur le bénéfice, ما كنحسبوش على le report à nouveau. 5% كنحسبوها على le résultat net de l'exercice وما كنحسبوهاش على le report à nouveau. La deuxième remarque, c'est-à-dire la dotation de la réserve légale est obligatoire tant qu'il n'a pas atteint 1/10 du capital. En général, une fois ce plafond atteint, les associés interrompent la dotation. قلت لكم قبيلات بأن الكيمول ديال الريزيرف ليغال كيكون عنده واحد البلافون اللي هو 10% 1/10 du capital. C'est-à-dire le capital خاصو يكون totalement libéré ونحسبو 10% من الكابيتال وكنديروا ليها كومباريزون مع الكيمول ديال لي ريزيرف ليغال. فاش اون فوا كديباسي لينا هذوك الكيمول ولا الدوتاسيون كنقولوا الدوتاسيون ديال الريزيرف ليغال كديباسي لينا 10% من الكابيتال ما كتبقاش اوبليغاتوار. C'est-à-dire هنا les associés interrompent la dotation. ما كسي با لا بين باش نحسبوا ديك 5%